السلام عليكم مشاهدون، اليوم معكم مرة جديدة. الدرس هذا للتعليق الجاني داك فالدرس المهم حنا نبداو من هنا كما قايلين. المهم واحد التعليق جاني جاي في لاشين نبداو من هنايا. Le triangle semblable. Définition arme et conséquence. Donc le triangle sont semblables lorsque leurs angles sont de à 2 même mesure. كنا في هاد الديفينيسيون لو تريونغل سون سومبلابل مثلثان متشابهان lorsque leurs angles sont de à 2 même mesure. Lorsque leurs angles sont de à 2 de même mesure. قالك مثلثان متشابهان lorsque leurs angles sont de à 2 même mesure. قالك lorsque leurs angles sont de à 2. قالك فسميتو أونغل الزوايا دو زعما الزاويتين في كل الزاوية دو الزاوية ديال جوج زعما هما دو زعما الزاوية جوج زاويات هنايا في المثلث الأول وجوج زاويات المثلث الأول جوج زوايا في المثلث الثاني. كان جوج مثلثات على جوج زاوية الزاوية دو دو بميزان الزاوية. عرفتي كيف هاد القاعدة نشوفها في الفوكابيولار. Lorsque deux triangles sont semblables, alors les angles de même mesure de à 2 sont des angles homologués. car les angles de même mesure زوايا متساوية 2 à 2 جوج زوايا مع جوج زوايا sont des angles homologués. زعما يجيلك جوج زوايا فهمتوا جوج زوايا فهمتلات قالك كيتسموا زاويتان متماثلتان. وثاني لي سومي لي زونغل اومولوغي رؤوس الزاوية متماثلة سون دي سومي اومولوغي. سون رؤوس الزوايا زعما الزاوية الرأس ديالها داك الرأس ديال الرؤوس ديالها هما رؤوس متماثلة يعني كوتي اوبوزي زعما سميتو شنقولو لها مقابلة زعما هي كوتي اوبوزي رؤوس مقابلة أو أونغل أومولوغي الزوايا متماثلة رؤوس مقابل الزوايا متماثلة سون دي كوتي أومولوغي. قالك زعما الكوتي زعما هو الضلع زعما الضلع مقابل الزاوية متماثلة سون دي كوتي أومولوغي. مقابل الزاوية متماثلة سون دي كوتي أومولوغي. زعما الضلع مقابل الزاوية تكون متماثلة مع الزاوية أخرى. الضلع ديالكم مقابل مع الزاوية متماثلة سون دي كوتي أومولوغي. زعما الضلع متماثل نشوف هاد الإكزامبل هذا كنعطيك هنا جوج مثلثات عندهم نفس قياس الزاوية وكيمشي نفس قياس العبارات هما نفس قياس الزوايا هنا شنو كيقولوا عليهم دي كوتي A B et DG. AB et DG أما هنا في الضلع AB و دي أما AB هو الضلع DG. الضلع AB هو الضلع DG. الضلع AB هو DG والضلع AC
هو د زعما إيه كتعني زعما الأب هو د المتماثل مع دي جي، السي هو د المتماثل مع دي أو، بي سي هو د المتماثل مع جي أو. وهنايا قالك الصومي قالك أ هي المتماثلة مع دي، هاي تبقى هي النقطة المتماثلة مع دي، هاي نكتب نشبه هي الرأس المتماثل مع جي، والسي هو رأس متماثل مع أو. وهكذا في الليزونغل في الزوايا أ بي زي أ بي سي هي الزاوية متماثلة مع دي جي أو، و بي أ سي الزاوية متماثلة مع جي دي أو، و أ سي بي الزاوية متماثلة مع دي أو جي، هاي أ بي سي مع دي جي أو، أ بي سي و دي جي أو، هذا بعدهم متماثلين. La phase résultat, ces deux triangles sont semblables alors. جوج مثلثات متماثلة نقولو طول ديال longueur des côtés homologués sont proportionnels. طول ديال الضلوع متماثلة يعني متناسبة، بحال قالك تعطيك جوج مثلثات، واحد في دلو في 4 سنتيم والثاني في زيد. قالك أنا نفهم بطريقة أخرى. شوف مثلا هنايا، مثلا هنا دول مثلثات، دابا هاد متناسب مع هذا، نجي ندير 8 ندير 8 هنا 4، ندير 8 على 4 نلقاهم متناسبين، 8 على 4 تساوي لنا واحد، نقول 4 على 2 هي تساوي لنا 2، ندير على 4 على 2 تساوي لنا 2. دابا هادي متناسبة مع هادي، هادي تتناسب مع هادي، يعني هي 3 تساوي 3. نفس الطريقة هنايا 12 على 6 تساوي حتى هي 12. ندير شي نديرلكم مثلا 12 هي تساوي 6، 12 على 6 تساوي 6. وثاني بحال هكا التناسب، بحال ماشي بحال 4 على 3، المهم هي بحال تختزل، بحال تعطيني عدد واحد. راك هنايا في هذا السؤال الثاني قالك هنايا الزوايا متماثلة سون دو ميزور زونغل أومولوغي نفس الزوايا. قالك هنا قياس الزوايا متماثلة تعتقد نفس القياس، هي دي زعما الترجمة ديالها. واش هاد الديفينيسيون هادي؟ قالك لو كا similitude ces deux triangles en deux angles égaux alors ils sont semblables. قالك فهاد ميم ces deux triangles en deux angles égaux alors ils sont semblables. لما يا مثلثان en deux عندهم جوج زوايا متساوية alors ils sont semblables يعني مثلث شابه. هي سامبلاب لما أي مثلثات فيهم جوج عندهم جوج قياس الزاوية قد يكونوا متشابهين، هي انت ديك اللغة تكون قد. وتاني هنايا نشوف هادي autrement dit A B C قالك سميتو A B C est égal à زعما A B C est égal à A prime B prime C prime، زعما A B C متشابهة مع A prime B prime C prime، و B A C متشابهة مع B prime A prime C prime.
Alors ABC et ABBPC' sont deux triangles semblables. ABC وABBPC' جوج مثلثات جوج مثلثات متشابهين. Donc for an example, on a ABC DGE DEG كيساوي لينا 40.26 درجة، و BAC و EDG نعلم على هذا donc d'après le premier cas, similitude زعما التشابه. notre premier cas de similitude dans le premier زعما cas يعني إن هي d'après le premier cas زعما بعد الحالة الأولى عندنا de similitude في الحل ديال التشابه. donc A B C D E G sont semblables. هاد A B C A B B C و سميتو هي D G E D G E sont هادو متشابهين. هادشي يعني كلمة سامبلابل كتعني متشابه، حتى سيميليتود كتعني متشابه، كتعني تشابه. نكملو حتى هادي قالك le triangle en un angle égal est compris entre deux proportionnels, alors ils sont semblables. Donc si deux triangles ont angle égal, donc on fait deux triangles. Donc si deux triangles ont un angle égal est compris entre deux côtés proportionnels. زعما جوج مثلثات ان انجل ايكال زاوية وحدة متقايسة، زعما زاوية هنا متقايسة زاوية هنا متقايسة entre deux côtés proportionnels, alors ils sont semblables. entre deux côtés proportionnels, alors ils sont semblables. زعما ممكن زعما قالك أنا سي دو تريونغل جوج خطوط عندهم نفس قياس عندهم قياس زاوية وحدة نفس قياس ديالها entre deux côtés compris entre côté بين ضلعين متناسبين، يبين جوج أضلاع متناسبة مش في قبل متناسبين هذا المعقل مع هذا سميتو alors sont semblables. الخطوة ديالنا بي أ سي ديال هاد الصفحة هادي بي أ سي شحال بي أ سي تيقال بي أ بي بي أبريم سي بريم بي أ سي تيقال بي بريم أبريم سي بريم et AB sur AB B prime et AC est égal à AC sur A prime C prime. Alors ABC et A prime B prime C prime sont deux triangles semblables. هم مثلثين متشابهين. كاكني BAC والزاوية BAC و B prime A prime C prime. donc BAC و B prime A prime C prime sont donc A و AB. وتاني قالك AB على نديرو على A بريم B بريم حدي متماثلة معاه، نقول متماثلة معاها و هنا نديرو AC على A بريم C بريم
درنا أ بي على أ بريم بي بريم، دابا هاد الدال متماشى مع هاد الدال، هذا ضروري نديرو هذا على هذا كما درت لكم في الأول. التناسب، هاد علاقة التناسب من هذاك متناسب مع هذا نديرو هذا على هذا، هاي كما درت لكم غتساوي من ساوت لينا هذا الرقم بنفس الطريقة. نتوما غادي بهادي مثلا ندير أ سي على أ بريم سي بريم، و بي بريم بي سي نديرها بي بريم سي بريم ونفس الطريقة. إذا من عندهم إذا كان عندو الضلوع سميتو متناسبين، إذا مثلثان متشابهان. أنا لقينا فيديو آخر إن شاء الله. نتمنى يكون الفيديو بخير، نتمنى يعجبكم الفيديو، وبغا ندير لكم فيديو جاي قولولي في التعليقات. ونلقى فيديو آخر إن شاء الله. إذا عجبتكم شي حاجة في الفيديو قولولي في التعليقات.